السلام عليكم المشاهدي الاعزاء، فيديو جديد. بغيت نصايب معكم box ان شاء الله، ندير فيه ال paquetage، اي حاجه بغيتو تحطوها يصلح، سواء تحطوا فيه الكتوبه، les accessoires، اي حاجة عندكم. لهذا العمل هذا غنحتاج كرتونة bien sûr Oriflame، sponsor رسمي. وهاد البيجامه هذه ما عندي l'allergie، كنت خديتها الصيف اللي فات ب 30 درهم وكتصهدني، يعني ما خداماش. حتى الا بغيت نعطيها لشي حد غتقولوا لي زوينه، عطيها لشي حد ما تصلحش ليه، نيلو وما كتشربش العرق، donc ما خداماش. غنخدموا بها هاد الديكور هذا. لهاد العمل غنحتاجو مقص، غنحتاجو pistolet ديال الشمع، سكوتش، وهاد bien sûr الشمع ديال ال pistolet و le ruban. كيف ما كتشوفوا نقدر نعوض هاد le ruban هذا بهذوك les dentelles ولا ديك سميتو اللي كاينه في البيجامه. المهم كلشي كيخدم مع عالم سميه، الابداع والديكور، ال recyclage، اي حاجة ممكن نعاودو ولا نعيدو التدوير ديالها bien sûr وتولي صالحه. نديرو ال pistolet سخون وغادي نقطع الجناب ديال الكرتونه ان شاء الله باش ندخلهم لداخل ديال الكرتونه ويعطيونا واحد السمك وواحد الصلابة للكرتونه bien sûr. نبداو العمل ديالنا على بركة الله. donc اول حاجة غنقطعوا شوية من هذوك الجناب ديال الكرتونه وغنسكوتشيها واحد شوية من الجنب نقطعها، bien sûr غندير لها سكوتش باش تقبط مزيان. اللي عندنا بغيت ندير هاد l'image هادي، هاد la photo ديال هاد la femme، بغيت نديرها في le milieu، الوسط ديال الكرتونه باش تجي الصورة باينه. كنقطعو الثوب واحد شوية وكنقطعو كنجرو الثوب غير بيدينا كيمشي نيشان. من بعد ما قطعنا الثوب غنحطو الكرتونه في النص ديال la photo باش تجي la photo مقاده في الوسط ديال الكرتونه ويجي المنظر ديالها تعطي واحد الشكل زويون bien sûr. وبالنسبة للناس اللي عندهم لاواط ولا يسولوا هادو المختصين اللي كيبيعوا اللاواط، الخيط، البرا وداكشي ديال الخياطة. كاين داك اللاواط اللي داير بحال الثوب، هذاك كديروه من التحت، كتغلفوا به الكرتونه هو الاول، عاد كديروا الواجهة باش كيجي من فوق وما كتجيش باين، كتجي زوينة. هاد ال box هذا انا درت لكم مثال كرتونه، ممكن نتوما تعوضوه باي حاجة. الا عندكم مثلا سله ديال التصبين ديال البلاستيك ولا اي حاجة عندكم في الدار، ممكن ديروا لها داك اللاواط تغلفوها. انا كندير دائما داكشي اللي كاين في الدار اللي موجود، ما كنكلفش على راسي وما كنخسرش الفلوس بزاف.